معانا عظم الفوت. سكيلتون اوف ذا فوت يا جماعه بيتقسم الى مجموعه عظمات كلهم على بعض 7 عظمات اسمهم تارسال بونز. والتارسال بونز يبقى قدامهم ميتاتارسال بونز، 5 ميتاتارسال بونز. وبنعد من العظمه اللي هي ميسنج هنا اللي هي واقعه من الفوت فيرست سكند ثيرد فورث فيفث. في الهاند كان كاربل وميتاكاربل، في الفوت تارسال وميتاتارسال. لكن الفلنجيس فرنجيس. الاختلاف في الصوابع في الفوت ان الصباع الكبير بيبقى ميديال عكس الهاند بيبقى لاترال، والصباع الكبير هنا وهنا عقلتين، فالبيك تو عقلتين بس، لكن بقيه الصوابع 3 عقل. يلا نتعرف على العظمه عظمه من التارسال بونز. اول عظمه عندي اللي هي العظمه دي اللي هي اسمها تيلس، والتيلس بتتكون من 3 اجزاء. الجزء الاعلى ده اسمه بادي، قدامه نيك وقدامه هيد. التيلس دايركتد داونورد فورورد اند ميديالي، فالهيد بيبقى مور ميديال عن البادي زي ما انتم شايفين. البادي الابر سيرفيس والسايد بتاعته بيركب مع اللور اند اوف تيبيا وفيبولا في مفصل اسمه انكل جوينت، وده بيسمح بحركتين. لما ارفع الدورسم اوف فوت لفوق كده والسول يبقى دايركتد فورورد، ده اسمه دورسي فليكشن او اكستنشن. ولما اعمل كده ارفع الكعب اللي هو لورا ده لفوق والسول دايركتد باكورد، ده اسمه بلانتر فليكشن او فليكشن. يبقى انا عندي دورسي فليكشن، بلانتر فليكشن، اكستنشن، فليكشن. ده بالنسبه للموفمنت عند الانكل جوينت، وهو يوني اكزيال ما بيسمحش باكتر من كده، هم حركتين. نيجي بعد كده هو بنقول ان البادي والكالكينيوس اللي العظمه اللي تحت التيلس، ادي التيلس وادي الكالكينيوس. انه جزء من التيلس البادي مع الكالكينيوس في مفصل اسمه ايه بينهم؟ سبتيلر جوينت. سبتيلر جوينت اللي هو ده. ونطلع قدام بين الهيد والنك اوف تيلس مع حته عظمه من الكالكينيوس والنافيكولار بون اللي هي قدام التيلس في مفصل تاني اسمه تيلو كالكينيو نافيكولار. وهنا في ليجمنت هناخدها باسم سبرينج ليجمنت بتكمل المفصل بتاعنا. اسمه ايه المفصل ده بقى؟ تيلو كالكينيو نافيكولار. هو والسبتيلر هما اللي بيحصل عندهم حركتين، انفيرجن وايفيرجن. لما الميديال بوردر اوف فوت يترفع لفوق كده والسول يبقى دايركتد ميديالي، ده اسمه انفيرجن. العكس بتاعها ايفيرجن لما اللاترال بوردر اوف فوت يترفع لفوق. نكمل العظم بتاعنا ونشوف الكالكينيوس. الكالكينيوس هي اكبر عظمه عندنا في التارسال بون. ليه؟ لان هي بتستقبل نص الوزن اللي وصل للفوت. لما احط الفوت كده، النص الوزن اللي وصل للفوت دي هيتقسم الى نص خلفي يحمل على عظمه لوحدها ونص امامي بقيه العظم. طيب النص الخلفي ده مين؟ الكالكينيوس تستقبل نص الوزن اللي وصل للفوت، بكده لازم تكون هي اكبر عظمه في الكالكينيوس. هنتفرج على الكالكينيوس من الباك بتاعها اهو. ده الباك اوف كالكينيوس اللي المنتصف بتاعه بيستقبل اقوى تندون في جسم الانسان واكبر تندون اسمه تندو اكيلس او تندو كالكينيوس. هنعرف حكايته من المحاضرات. هنيجي على الناحيه الميديال، والناحيه الميديال من الكالكينيوس اهم حاجه فيها العظمه الزياده دي تحت التيلس. العظمه دي اللي هي اشتركت في تكوين تيلو كالكينيو نافيكولار جوينت. العظمه دي اسمها طويل شويه لكن واحده واحده هنحفظه. ساس تنتاكولم. ساس تنتاكولم تيلاي، اسمها كده ساس تنتاكولم تيلاي، يعني رف مريح عليه او محمل عليه التيلس. ساس تنتاكولم ايه؟ تيلاي. الناحيه الثانيه اللي هي اللاترال في تيوبريكل عاليه اسمها بيرونيال تيوبريكل، ودي بتفصل ما بين 2 تندونز من اللاترال كومبارتمنت. التندون اللي فوق برونياس بريفس والتندون اللي تحت برونياس لونجس، وهنتكلم على التفاصيل اكتر في المحاضره بالنسبه للاثنين تندون دول والبرونيال ايه ريتيناكولم. انتيرو بارت بتاع الكالكينيوس هيعمل مفصل مع عظمه اسمها كيبويد. الكيبويد دي هي جنب اللاترال، بشوفها من اللاترال سايد مش الميديال. يبقى هي قدام الكالكينيوس سي مع سي، كالكينيوس قدامها كيبويد. والكيبويد دي يهمني ان تعرفوا ان من تحتها في جروف. الجروف ده علشان تندون بتاع عضله اسمها بيرونياس لونجس. الجروف ده بيبقى التندون نايم فيه رايح للانسيرشن بتاعه، بيبقى فيه ليجمنت نايمه عليه مغطيه عليه بحيث تحبسه وتثبته فين؟ في الجروف بتاعه. الليجمنت مش هنا بس، لا، الليجمنت دي بطول الفوت واسمها لونج بلانتر ليجمنت، بس هي رايحه تمسك في البيز اوف ميتاتارسال بون معديه على الجروف ده وتحبس التندون في مكانه. ده الكيبويد والجروف اللي تحتها. نروح الناحيه الثانيه وهنلاقي ان التيلس قدامها عظمه اسمها نافيكولار
دي اسمها نافيكولار، والنافيكولار على الميديال اند بتاعها المفروض في عظمه بارزه هنا بس مكسوره اسمها نافيكولار تيوبروستي، هنستعملها برضو في الانسيرشن بتاع عضله. نافيكولار تيوبروستي هي الميديال اند بارز بيبقى اكتر واسمه نافيكولار تيوبروستي بس هنا مكسوره. قدام النافيكولار بون 3 اخوات، ال3 اخوات دول اسمهم كيوني فورم. كيوني فورم دي هتبقى الميديال كيونيفورم اللي بيركب معاها البيز بتاع الفيرست ميتاتارسل اللي واقع من العظم هنا عندي، ودي الانترميديت او الميدل كيونيفورم ودي ماسك معاها السكند ميتاتارسل، لكن اللاترال كيونيفورم ماسك معاها الثيرد ميتاتارسل. مين مكمل معايا؟ العظمه اللي قدام الكالكينيوس لاترالي هي الكيوبويد، والكيوبويد معاها عظمتين، الكيوبويد معاها الفورس والفيفث ايه ميتاتارسل. تمام كده. نيجي بعد كده هو الميتاتارسل بون، اكبر عظمه فيهم هي اللي ميسنج، بتبقى اكبر واحده لان احنا بنحمل عليها جزء كبير من وزن الفوت، فهي العظمه دي كبيره. فيرست ميتاتارسل بون اللي هي الميسنج، وبعدين سكند ثيرد فورث فيفث. كل ميتاتارسل بون هنا بيز، ده البيز بتاع العظمه، وهنا ايه الهيد، يبقى هنا هو البيز وهنا هيد وبينهم ايه الشافت. البيزز اوف ميتاتارسل بيركبوا مع التارسل بونز. اول 3 فروم ميديال فيرست سكند ثيرد كل واحده مع واحده من الكيونيفورم، بعد كده الاثنين اللي فاضلين رابع وخامس مع الكيوبويد. نيجي للخامس ميتاتارسل ونلاقي البيز بتاعها بيبعت كده بروز لاترالي، البروز دون اسمه بروسيس اوف ذا بيز اوف فيفث ميتاتارسل بون. بعد كده بنروح للهيد اوف ميتاتارسل وبنلاقي ان كل هيد اوف ميتاتارسل بتعمل مفصل اسمه ميتاتارسو فالنجيال مع العقله الاولانيه في كل صباع، ميتاتارسو فالنجيال. جوه الصوابع الصباع الكبير جوينت واحد انتر ميتاتارسل انتر فالنجيال، والصوابع الاربعه التانيين 2 انتر فالنجيال، واحد بروكسيمال واحد ديستال، وده لاختلاف النمبر اوف فالنجيز في كل صباع. اخر حاجه اوريها لكم ونبقى نتكلم عليها ان ديتيلز مع المحاضرات هي الفوت ارشز. يا ترى الفوت مقوسه؟ تقولي لما نبص عليها من تحت كده او من الجنب الاقيها من الكالكينيوس بتعلى وبعدين تنزل تاني، والناحيه التانيه نفس الكلام بتعلى وتنزل ايه تاني. طيب نيجي للارش الميديال اللي هو ده، مين العظم اللي شارك فيه؟ تعالوا بص كده، كالكينيوس، تيلس، نافيكولار، كيونيفورم، 3 كيونيفورم و3 ميتاتارسلز. يبقى كالكينيوس، تيلس، نافيكولار، 3 كيونيفورم، 3 ميتاتارسل. الناحيه الثانيه كالكينيوس اللور سيرفيس اوف تيلس، وبعدين كيوبويد، وبعدين 2 ميتاتارسل. يبقى مين اعلى؟ اللاترال تحت التيلس والميديال فوق التيلس. الميديال لونجيتودينال ارش ده بيقولوا عليه كاينيتيك، بحمل عليه وانا ماشي، لكن اللاترال ستاتيك محمل عليه وانا واقف. بين التو ارشز هنا اهو اسمه ترانسفيرس ارش، القوس اللي بالعرض ده اسمه ترانسفيرس ارش، وهنقول العظم المكون كل ارش في المحاضره بتاعتها ان شاء الله. كده خلصنا السكيلتون اوف ذا فوت، ومش فاضل معانا حاجه غير اقول لكم ان احنا الفيديو اللي جاي هنتكلم على موضوع جديد غالبا هيبقى الماسلز اوف ذا باك اوف ذا ليج. اشوفكم على خير ان شاء الله، ربنا معاكم.